السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في سلسلة شروحات مادة la gestion commerciale. Tout d'abord, dans cette vidéo, donc on va voir un examen, donc la correction de l'examen donc 2010, 2018 de Monsieur Louid. Donc ici, c'est l'examen bien sûr de la session ordinaire. Donc l'examen le 15-5-2018 de Monsieur Louid. Ok, on commence. Donc, une entreprise souhaite présenter son budget de trésorerie pour les 3 premiers mois, donc de l'année N+1. Pour le présenter, elle doit respecter les étapes suivantes. Donc, présentation du budget des ventes, présentation du budget des achats, présentation du budget des autres achats et charges externes, présentation du budget de frais personnels, présentation du budget de TVA, budget de trésorerie et CPC prévisionnel à la fin du mois de mars et bilan prévisionnel à la fin du mois mars. Alors, donc, dans cette vidéo, on va voir donc les deux éléments premiers. Donc, on va voir la présentation du budget de vente et la présentation du budget des achats. Mais le deuxième vidéo, on va voir la présentation des autres charges externes, le budget des frais personnels et le budget de TVA. Et la dernière vidéo, on va voir le budget de trésorerie et CPC plus le bilan. Donc on commence bien sûr par le budget de vente. Donc غنشوفوا بالنسبة شنو عطاونا في l'exercice. Donc l'entreprise prévoit de réaliser le chiffre d'affaires hors taxe suivant dans les 3 premiers mois de l'année N+1. Donc كاين عندنا janvier 1500 درهم، février 1800 درهم، mars 1100 درهم. Alors, donc قال لنا la TVA sur vente est 20% du chiffre d'affaires et l'entreprise encaisse 40% de son chiffre d'affaires au comptant le solde le mois suivant. On prévoit d'encaisser en janvier la créance figure au bilan de clôture, soit 700 kg dirhams. Alors, donc on commence par le premier budget. Donc كنديرو واحد le budget de vente. Donc اول حاجه كنمشيو كنحسبوا يعني كنديرو هاد le budget de vente. Donc كنرسموه. Donc كنديرو bien sûr بالنسبه les dates ديما toujours في la première ligne كنديرو les dates. Donc كنديرو la date, bien sûr عندنا février, janvier, mars et le reste de bilan. من بعد منو كنديرو la vente hors taxe, TVA. Donc غنحسبو لك TVA، من بعد منا TTC، من بعد منا le comptant, le solde, date de bilan et le total des encaissements. Donc غنبداو بحفظ الله ورعايته. Donc on va voir bien sûr comment établir هاد le bilan ou bien le budget de vente et le budget des achats. Tout d'abord, donc, بالنسبة يعني bien sûr le tableau, donc il est obligé de prendre les données de l'exercice. Donc les données de l'exercice هما هادو. عندنا le chiffre d'affaires pour chaque mois. Donc janvier عندنا 1500، février عندنا في 1800 و mars عندنا في 1100 درهم. هادشي كلشي hors taxe. Donc الا كان عندنا hors taxe كنجيو هنا كنحطوهم. Donc كنكتبو هنا bien sûr عندنا 1500 1500 وهنا عندنا donc في février 1800 و mars عندنا فيه 1100. Bien sûr بالنسبه يعني ici, donc غنديرو le total ديالو هو اللي غيكون عندنا في le CPC. Donc CPC غنديرو فيه achats revendus de marchandises. Donc راه كاين عندنا في le compte 612. Donc كنجمعو 1500 زائد 1800 زائد 1100. Donc شحال غادي يعطينا؟ Donc 0 0 1 زائد 9 8 9 زائد 5 4، donc 4400 درهم اللي غيكون عندنا في le total ديال هذاك donc achats revendus de marchandises بالنسبه ل CPC. Ok, donc on passe donc في deuxième كاين عندنا la TVA. Donc بالنسبه la deuxième, troisième ligne, donc il est obligé de calculer la TVA. Alors, donc بالنسبه باش نحسبوا TVA كنديروا TVA égale عندنا هي كتساوي l'hors taxe fois 20%. علاش؟ لانه كاين عندنا عطينا في l'exercice la TVA 20%. Donc كتساوي لينا l'hors taxe fois 0.2. Donc غناخدو بالنسبه l'hors taxe هو هذا اللي عندنا. Donc غناخدو les hors taxes, donc 1500 غنضربوها في 0.2 غتعطينا donc هي 300 درهم. هنا غناخدو 1800. غنضربوها 0.2، donc غتعطينا 3360. وهنا 1100 غنضربوها في 0.2 غتعطينا 220. وهنا bien sûr غيكون عندنا vide. Ok, donc on passe TTC. Alors, pour calculer la TTC, donc TTC égale la TVA plus l'hors taxe. انا كنشدو يعني الثمن الخالي من الضريبه وكنزيدو عليه الضريبه باش يعطينا TTC. Donc هنا شنو كاين عندنا؟ Les ventes hors taxe 1500 زائد 300، donc 1000، هنا غنديرو 1500 زائد 300، donc شحال غادي يعطينا؟ Alors هنا راه غادي يعطينا بالنسبه لل total هو 1800 درهم، donc هنا 1800 درهم. Donc بالنسبه لفيفري غناخدو 1800 زائد 360، donc غتعطينا 0 6 2100 درهم. بالنسبه هنا غادي ناخدو bien sûr 1100، 1100 زائد 220، 220، donc غتعطينا 0 2 300، 1320 درهم. وبالتالي نكونوا اننا صيبنا بالنسبه le montant donc TTC. Alors on passe بالنسبه troisième ou bien quatrième ligne. Donc قال لنا déterminer le comptant et le solde. Alors هنا كنمشيو l'exercice ديالنا، اشنو كاين عندنا ici؟ Donc هما قال لنا TVA 20%. قال لنا la société, donc ici, et l'entreprise encaisse 40% de son chiffre d'affaires au comptant. يعني الشركه قال لك 40% تخلصات فيها comptant، وبالنسبه للاخرى قال لك le solde le mois suivant. قال لك داكشي اللي بقى، le reste، غادي نخلصوه في الشهر اللي من بعد منه. يعني شنو غادي نديرو؟ بالنسبه هنايا كاين عندنا comptant، شحال كنتسالو؟ يعني شحال بعنا؟ بعنا 1500، 1800، يعني كناخذوا هاد 1800، اشنو غنديرو؟ ناخذوا comptant 40%، يعني غنضربوها في 40%. وشحال غادي يبقى عندنا من 40%؟ قال لك غتبقى 60%، غادي تدوز لينا في الشهر الماجي. ها الشهر الماجي، donc عندنا جونفي، داكشي اللي بقى غيكون عندنا فيفري وهو ال solde. Donc هنا غناخذوا 1800 غنضربوها شحال؟ 60%، لاننا خدينا هنا 40% تخلصنا فيها comptant، le reste غيبقى عندنا حتى الشهر الماجي. Donc هي يعني كاين عندنا 1800 fois 60%، donc غناخذوا 1800 غنضربوها في 0.4، donc غتخرج لينا، donc هي 720 درهم. Donc هنا غناخدو 720 درهم. هنا بالنسبه لينا حنايا le montant ديال 1800 غنضربوه في 0.6، donc fois 0.6، donc يعطينا 1080. علاش؟ يا اما كنديرو هكا. Donc هنا كاين عندنا ال comptant، باش تعرفوها، ال comptant égal هو TTC fois 40%. وبالنسبه لل solde، donc solde égal TTC fois 60%، او لا كنديرو ال solde égal TTC ناقص ال comptant، اللي بغيتو. يا اما كنديرو هاد la méthode ولا هاد la méthode. اشنا هي؟ يا اما كنشدو هاد نضربوها في 40% وهادي في 60%، او لا هادي ملي نحسبوها غنديرو 1800 ناقص 720 هي 1080. Donc هذا بالنسبه كنخلصو هاد la partie في شهر واحد، واللي بقى عندي يعني غنخلصوه في شهر جوج، لانه قال لك كيتخلص في الشهر الماجي. Ok، donc هنا شحال عندنا في TTC؟ 2160. Donc غناخدو هنا 2160 غنضربوها في 40% في الشهر، لاننا غادي تخلصوا في 40%. شحال غيبقى عندنا فيها؟ 60%. Donc غنجيو هنا غناخدو 2160 غنضربوها في 60%. Alors donc هنا غناخدو 2160 غنضربوها في 0.4، donc كتعطينا 864. Donc هنا 864 درهم. الاخرى غادي نديروها، donc غادي نضربوها في 0.6، donc كتعطينا 1296، 1296. Donc الا جمعنا 864 زائد 1296 غتعطينا هي 2160. Ok، donc بالنسبه لمارس، شحال بعنا في مارس؟ بعنا 1320، غنتخلصوا هنا في 40 فيها. 1320 غناخذوا غير 40% ديالها، donc وهنا le reste غيبقى عندنا هو في le bilan، يعني غيكون عندنا في la fin de bilan داكشي اللي غنبقاو نتسالو ال client غيكون عندنا هنا. Donc غناخذوا 1320 غنضربوها في 40%، في 60%، درنا هنا 40، هنا نديرو 60%. OK, غناخذ 1320 غنضربوها في 0.4, donc غتعطينا 520. Donc هنا غتعطينا 520. بالنسبه للاخرى غنضربوها في 0.6, donc غنضربوها في 0.6, donc غتعطينا 792. Donc هنا 792. هاد 792 هي اللي غتكون عندنا في ال bilan في الاخر. غنديروها bien sûr بالنسبه لل client et comptes rattachés, غنديرو فيها 792. Alors donc on passe بالنسبه يعني la ligne ديال les dettes de bilan. Donc بالنسبه la ligne ديال les dettes de bilan, كنمشيو les informations اللي كاين عندنا. Donc هادو هما les informations اللي كاينين. اشنو قالوا لينا هنا؟ ها هي فين كاينه. Donc on prévoit d'encaisser en janvier la créance figure au bilan de clôture, soit 700 كيلو درهم. يعني قال لك في الاخر الشهر, يعني في الاخر ديال ال bilan اللي صيبنا, كانت عندنا كنتسالوا ال client 700 درهم. يعني كنجيو هنا بالنسبه لل bilan هنا كناخذوا نديروا 700 درهم ديال الشهر ديال الاخر ديال ال bilan اللي صيبنا, كنحطوه هنا 700 درهم. Alors كنحطوه هكا. من بعد الا باغي نحسبوا يعني le total d'encaissement, donc le total ديال l'encaissement اش كيساوي لينا؟ Donc l'encaissement égal كناخدو ال comptant زائد solde زائد dettes de bilan. يعني كناخدو هذا زائد هذا زائد هذا وكنخرجوه. Donc هنا شنو غنديرو؟ هاد 720 زائد 0 زائد 700, donc 720 زائد 0 زائد 700, يعني كناخدو هذا زائد هذا زائد هذا وغيخرج لينا شحال؟ 1420. هنا عاوتاني كناخدو هذا زائد هذا زائد هذا, donc غتكون عندنا 864 زائد 1080, donc غتعطينا زائد 0 غتعطينا donc شحال غتخرج لينا؟ Donc 4 4 1 9 1944. Donc إلا درنا 864 زائد 1080 غتعطينا 1944. بالنسبة للثانية, donc بالنسبة ل mars, donc mars غناخدو يعني شحال كاين عندنا في ال comptant؟ عندنا 520, donc كناخدو 520 زائد 1906 1296 زائد 0, لانه هنا ما كاينش عندنا فيها والو. وبالتالي شنو غادي نديرو؟ Donc غادي نحسبوها 520 زائد 1296, donc غتخرج لنا 1816. وهذه كانت زائد 0 زائد 0, donc هي 792. وبالتالي نكونوا اننا سالينا donc le budget de vente. هذا هو ال budget de vente. Donc اشنو كنديرو بالنسبه les informations اللي غادي ناخذو اللي كيهمونا حنا بزاف دابا؟ Donc اللي كيهمنا هو اننا عندنا ال fournisseur, شحال كنتسالو ال fournisseur, شحال كنتسالو ال client, لانه هنا عندنا vente. Donc ال client et comptes rattachés شحال عندو فيها؟ 792. وبالنسبه هذا كيكون عندنا في ال bilan. بالنسبه لل CPC اشنو غيكون عندنا فيها؟ هو achat. Donc هنا عندنا vente de marchandises, donc vente de marchandises شحال ال total ديالو؟ هو هذا 4400 درهم, 4400 درهم. On va voir bien sûr بالنسبه يعني في la dernière vidéo, on va voir comment يعني فين غادي نستعملوا هاد les informations اللي كاين عندنا, لاننا غنديروهم في le bilan prévisionnel et le bilan ou le CPC prévisionnel. Donc غنستعملوا فيهم هاد ال clients et comptes rattachés وبالنسبه لل vente de marchandises. Alors on passe يعني deuxième, c'est ce qu'on appelle bien sûr le budget des achats. Donc بالنسبه لل budget des achats, شنو عطينا هنا في les informations؟ Donc les informations, قال لنا la valeur. Donc la valeur des achats revendus représente 60% du chiffre d'affaires et l'entreprise ne souhaite pas voir son niveau de stock varier et se fait livrer avec un mois d'avance ce qu'elle prévoit de vendre. Donc شنو قالوا لنا هنا؟ قال لك بالنسبه يعني les achats ou bien يعني les achats كيمثلوا 60% من ال chiffre d'affaires, بحيث انه يعني كيمثلوا 60% ديال ال chiffre d'affaires ديال الشهر اللي قبل اللي من بعد. مثلا داكشي المبيعات ديال شهر 2 راه هما les achats ديال شهر 1، والمبيعات ديال شهر 3 هما كيمثلوا 60% ديال شهر 2 et cetera. ديما كيكون عندنا les ventes زي سابقين بشهر، c'est bon. Donc ديما سابقين بشهر، وبالتالي donc هنا كاين عندنا بالنسبه يعني les achats nécessaires pour réaliser les ventes de mois de mars doivent être livrés en février. يعني خصنا الا بغينا نبيعو داكشي اللي في مارس خصنا نشريوها خصها تجي عندنا في شهر 2، الا بغينا نبيعو ديال شهر 2 خصها تجي عندنا في شهر 1 et cetera. وبالتالي donc الا باغي نديرو بالنسبه les achats ici، donc خصنا ضروري نديرو هاد ال tableau، ال budget des achats. Donc كنبداو ب les éléments: achat hors taxe, TVA, TTC, comptant و solde و date de bilan و total de décaissement. راه toujours كيكون عندنا هذا هو ال budget، ديما كيكون عندنا على الشكل ديال الطابلو بالنسبه les achats. وهنا bien sûr راه كنديرو يعني الشهوره، وفي la fin ديال la dernière colonne غنديرو فيها reste bilan. OK، قال لنا بالنسبه les ventes، يعني داكشي اللي نبغيو نشريوه يعني في جانفي هو في الاخر ديال، يعني اللي بغينا نبيعو في جانفي خصو يكون عندنا في ديسمبر، وداكشي اللي كنبغيو نشريو يعني في فيفري خصنا، اللي كنبغيو نبيعو في فيفري خصنا نشريوه في جانفي، واللي كنبغيو نبيعوه في مارس خصنا نشريوه في فيفري. يعني شنو المعنى ديالنا هنا؟ يعني هنا فيفري خصها تساوي لينا 30، هنا خصها تساوي لينا 60% ديال décembre، chiffre d'affaires ديال ديسمبر. وهنايا يعني فيفري خصو يساوي لينا شحال février؟ Donc الا بغينا هنايا ديال مارس، ديال جونفي هو يعني هنا les achats ديال جونفي 60% ديال les ventes. يعني اش غناخدو؟ غناخدو 60% فاش؟ في les ventes ديال فيفري. شحال بعنا في فيفري؟ ها هما février. Donc février باعو 1800، donc هنا كنديرو 60% في 1800، 800 درهم. OK، بالنسبه لهذا جونفي، بالنسبه ل février، février كنمشيو نشوفو les ventes ديال مارس. ها مارس هو كاين عندنا هنا. Donc mars شحال بعنا فيها؟ هو 1100 درهم. Donc هنا كنجيو هنا كناخدو 60% في 1100. Donc هذا ديال الشهر اللي غادي يجي. بالنسبه لمارس، المارس شنو قالوا لينا في مارس؟ ها هو هنايا قال لنا: on suppose que les ventes de mois avril sont égales 1500. Donc هنا ديال افريل، يعني المارس الا بغينا نشريو داكشي ديال مارس يعني خصنا نبيعوه في افريل، يعني غادي نمشيو على حساب ال ventes ديال ابريل. وبالتالي شحال عندنا في les ventes ديال ابريل؟ قال لك 1500، يعني غنشدو 60% غنضربوها في 1500 ديال les ventes ديال avril. Donc هذا هما بالنسبه les calculs اللي عندنا، غادي نحسبوهم. Donc 0.6 fois 1800، donc غتعطينا 1080. Donc هنا 1080، والاخرى كاين عندنا فيها donc 0.6 fois 1100، donc غتعطينا هنا غتعطينا 660. Donc هنا غناخدو 60%، donc هنا غناخدو بالنسبة 60%، 0.6 غنضربوها في 1500، donc غتعطينا 900. بالنسبة le total اللي غيكون عندنا في le CPC، donc CPC prévisionnel، شحال غيكون عندنا؟ غنشدو 1080 زائد 660 زائد 900 وغنحطوها هنا. Donc 900 زائد 660 زائد 1080، donc غتعطينا 2640. Donc هذه هي اللي غتكون عندنا في le CPC، غتكون عندنا في achat revendu de marchandises. OK، on passe بالنسبه le TVA. Donc c'est la même toujours. Donc كنديرو يعني les achats، donc هاد l'hors taxe، عندنا هنا hors taxe، donc غناخدو 1080 غنضربوها في 0.2. علاش؟ لانه قال لك TVA هي 0.2، donc غناخدو 1080 fois 0.2، donc غتعطينا 2216 درهم. بالنسبه للثانيه شحال كاين عندنا؟ 660، donc غناخدو 660 غنضربوها 0.2، donc غتعطينا 132، 132. كي درنا ليها هو 660 ضربناها في 0.2. Donc بالنسبه لينا ل mars، donc mars غناخدو يعني غتخرج لينا 800، donc غناخدو 900 اللي كاينه عندنا غنضربها في 0.2 غتعطينا 180. وبالتالي هذا هو، يعني c'est très simple, très facile بالنسبه la méthode de calcul. Donc on passe TTC. TTC toujours, nous avons vu bien sûr انه les méthodes ديال ال calcul هو l'hors taxe زائد TVA. يعني كناخذوا l'hors taxe زائد TVA. Donc شحال كاين عندنا في l'hors taxe؟ 1800. Donc عندنا 1800، 1080، غنزيدو عليها 216، يعني غتخرج لينا شحال؟ 6 9 2 1، 1900، 1296. هنا غناخدو 660، donc غناخدو 660، غنزيدو عليها 132، donc غتخرج لينا 2 9 7، 792. هنا غناخدو 2900، غنزيدو عليها 180، donc غتخرج لينا 1080. وبالتالي سهل. Donc دابا غندوزو ال comptant. اشنو قالوا لينا ال comptant؟ Donc غادي نشوفوا ال comptant ديالهم اشنو قالوا. OK, donc بالنسبه ici قال لك les achats sont réglés pour 50% au comptant, le reste à 30 jours. يعني قال لك الشركه الا شرات شي حاجه راه كتخلص 50%. Donc هنا بالنسبه لل comptant عندنا فيه 50%، وبالنسبه لل solde عندنا فيه 50%. 50% ديال اش؟ ديال TTC. وقال لك داكشي اللي شاط، داكشي اللي باقي ما خلصو، كيخلصو في الشهر الماجي. يعني toujours هنا كناخدو هاد le montant اللي عندنا هنا TTC هو 1296، غنضربوه في 50%، غادي نتخلصو فيها في هاد الشهر. وداكشي اللي شاط ليا فين غادي تخلص فيه؟ غنتخلص فيه حتى الشهر الماجي، يعني هو ال solde. يعني غناخد هذا 1296 غنضربوها في 50%. بالنسبه لهنايا شحال عندنا؟ شحال بعنا؟ كنتسالو، يعني شحال شرينا؟ 792. يعني غناخد 792 غنضربها في 50%، وداكشي اللي بقى غنخلصو في الشهر الماجي، يعني 792 غيبقى خاصة 50%. هنايا شنو كاين عندنا؟ 180، donc 1080، ها 1080 غنضربوها 50%، وداكشي اللي بقى ليا هو اللي غيبقى عندي في le bilan. يعني في الاخر داكشي اللي غنبقى يتساني ال fournisseur هو 1080، غيبقى يتساني النص، 50%. وبالتالي هذا هو la méthode يعني pour calculer bien sûr le comptant et le solde. Donc ناخذ 1900، 1296، نقسموها على جوج ولا نضربوها في 0.5، اللي بغيتو، هي 648. Donc 648، هنا 648، الاخرى كاين عندنا فيها 792 مقسومه على جوج، donc هي 396، وهنا 396. الاخرى فيها 1080 مقسومه على جوج هي 540. يعني غيبقى عندي بالنسبه لل bilan 540 درهم هي اللي بقى كيتساني ال fournisseur. Alors بالنسبه les dettes de bilan, donc les dettes de bilan تا هو كنمشيو على حساب les informations اللي كاين عندنا في l'exercice. اشنو قالوا لنا les dettes de bilan؟ Donc قال لنا يعني les achats sont réglés 50% au comptant, le reste à 30 jours, dont le pourcentage des achats assujettis est le même que etc. Donc هادو ce sont des méthodes، ولكن ها فين كاين عندنا l'information هنا؟ قال لك les charges sociales. Attends, هنا قال لنا 31 2 n en janvier n plus 1, le solde fournisseur pour l'année n est de 2000. يعني ال fournisseur داك اللي كان كيتسنى في الاخر ديال العام اللي فات هي 2000 درهم. يعني هنا غنجيو غنديرو le bilan ديال de هذاك les dettes de bilan ديال ال fournisseur، غنجيو نديرو هنا 2000، يعني 2000 درهم هي اللي كان كيتسنى يعني في العام اللي فات، يعني في le 31 décembre n. Donc بالنسبه يعني pour calculer les décaissements، اشنو كناخذو؟ هو ال comptant زائد solde زائد les dettes. ال comptant زائد solde زائد les dettes. شحال كاين عندنا في ال comptant؟ 648، و les soldes zéro، وبالنسبه les dettes زائد 2000. Donc شحال كتساوي؟ هي 2648. OK, بالنسبه le mois يعني فيفري كناخذوا شحال عندنا؟ 396 زائد 648، غنشوفوا شحال غيخرج. Donc هنا كنديرو 396 donc زائد 648، donc غتعطينا 1044، 1044. وهنا غناخدو 500، donc 540 زائد 396، donc غتعطينا 936. Donc هنا غناخدو tout simplement 540 زائد 396، donc غتعطينا هادي. وبالتالي هذا كاين عندنا 540 زائد 0 زائد هي 540. وبالتالي نكونوا اننا سالينا بالنسبه يعني bien sûr le budget des achats. Donc tout d'abord ici، اشنو هما المعلومات اللي باغيين حنا؟ هما هذا وهذا هو اللي كيهمنا. هذا كنديروه يعني في les achats. عندنا normalement les achats، donc كنمشيو نديرو achats revendus de marchandises. شحال عندنا فيها؟ هو 2640، وهذا 540 هو ديال fournisseur de marchandises. يعني شحال كيتسالونا؟ غيبقاو يتسالونا 540 كيلو درهم، هنا 2640 كيلو درهم. Donc, هادو ce sont les informations nécessaires pour établir, bien sûr, le bilan prévisionnel et le CPC prévisionnel. Alors, donc, كنكون يعني سالينا بالنسبة la première partie. Donc, بالنسبة في la vidéo prochaine, إن شاء الله, on va voir comment يعني établir le budget de TVA, le budget des autres charges externes, le budget des frais de personnel. وكنتمنى انكم تكونوا استفدتوا وعجباتكم la méthodologie. Donc ديروا abonner بالنسبه la chaîne، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.